So we are live now. Hello. كيفكم؟ مرحبا. كيف يا منى؟ كويسة؟ كيف أخبارك؟ تمام الحمد لله. هاي بيبي كوستا. Say hello. عيني ليه طبعا صاحي من النوم وعايز يلعب وكذا برنامج. كيفك؟ كويسة؟ مرحبا بيكي وشرفتيني اليوم في حلقة نتكلم فيها عن البنوك والمصارف، وفي ناس كثيرة يعني عندها أسئلة عن الحاجة دي. في الأول قبل ما نبدأ الأسئلة ممكن تعرفينا بنفسك شوية؟ اوكي، التلفون ده انا متكلة على علبة مربى ان شاء الله ما يقع ويحرقني. انا اسمي معلش يا جماعة والله برحل. اسمي منى، عايشة هنا في فيرجينيا في الولايات المتحدة الأمريكية، واشتغلت في several banks, several departments. أتمنى إنه أفيدكم الليلة في ال 30 minutes دي and let's go ahead and start. Let's go ahead. So منى، ليكي كم سنة أنت شغالة في مجال البنوك في أمريكا في الولايات المتحدة الأمريكية؟ من 2003 يعني. من 2003. Yeah, except الأيام اللي باخد off maternity leave and so on. But I started working in banks in 2003. طيب أنا عايزة اللايف ده يكون يعني يكون موضوع إنه كيف نقدر نساعد الناس اللي بتيجي أمريكا يا دوب وما عارفة تبدأ من وين عشان يكون عندهم حساب بنكي، حساب مصرفي. وبرضه في نفس الوقت في ناس سألوا أسئلة عن إنه كيف يقدروا يفتحوا حسابات بنكية إلى آخره. فنبدأ واحد واحد. في الأول let's say أنا هسي جاية يا دوب الولايات المتحدة الأمريكية وعايزة أفتح حساب بنكي، فكل المتطلب مني شنو وما هي الخطوات كيف يعني حبدأ؟ طيب، لما نجي أمريكا أهم حاجة إنك تفتح حساب في البنك. يعني الكونفينينس بتاع البنك أكاونت ما في زيه for different reasons ممكن نتكلم عنها بعدين. لما الواحد يجي في بنوك they allow you to open a savings account من غير social security number. بيحطوا 9 zeros just for you to park your money basically. لكن أول ما يجيك السوشيال سيكيورتي نمبر إنه الواحد يفتح حساب في البنك لأسباب كثيرة. أولاً الزول لو اشتغل وعنده paycheck وما عندك حساب في البنك you have to go to a check cashing place مثلاً، أو تمشي للبنك اللي كتب فيه الشيك عشان تصرفه. You pay fees. لو سكنت وجيت تدفع إيجار you need a money order, you need a cashier check. لو ما عندك حساب في البنك you pay fees. يعني قروش كل نقولوا على شنو؟ بتصرف من قروشك لو ما عندك حساب في البنك. And then of course the convenience. Exactly. Convenience, you have a debit card. Then الواحد بيبني علاقة مع البنك. يعني relationship مع البنك. اللي انت لما تفتح حساب الواحد جديد في البلد عاوز يعمل good relationship مع البنك، عاوز يبني credit مع البنك، وعاوز to know the system. يعني financial well-being في البلد دي مهم زي your health well-being. صح. I hope that answers your question. اوكي، انت قلتي لما تبدا شخص ما عنده سوشيال سيكيورتي نمبر ممكن عادي يفتح حساب بنك. اي نوع من الحساب بيكون والمسموح به شنو فيه؟ طيب اذا ما عندك سوشيال سيكيورتي نمبر لكن عندك اي دي اللي هو الانترناشونال باسبورت بيعتبر اي دي. You can go to the bank. في بنوك معينه بتفتح للفورينرز اللي ما عندهم social security number بيفتحوا لك savings account. You cannot write checks on a saving account لكن بيدوك معاه debit card. You can cash checks, you can deposit checks, وبتبتدي تبني العلاقة بينك وبين البنك لحد ما تطلع social security number. Eventually, hopefully, this is what the person is headed. لكن في ناس مثلا social security number and they're not going to get one. فديلا ما عندهم طريقة to have a transaction account اللي هو checking account. لازم يكون savings account. So you need your date of birth, your ID, picture ID, and your social security number to open a checking account. فأنا دايما لما ألاقي ناس جايين جديد بنصحهم إنه يمشوا البنك يفتحوا checking account and then ask questions. يعني it's a service. والسيرفيس دايما ما بيكون free.
كثير بيجي ناس الواحد مصدوم يقول لك انا كان عندي $20 وحسب جيت نيجاتيف 50 وكده. فلازم نعرف الديتيلز. الاكونت ده is a service that's provided to you, so اكيد فيها fees، لكن how do we avoid it؟ يعني ask questions. انا في ناس كثير جدا سودانيين بيجوني او بيضربوا لي وبيسالوني I'm more than happy to help. بعد ما الواحد يفتح checking account وهو جديد في البلد دي، أنا دايماً I recommend إنك you talk to the banker تقول لهم أنا جديد and I want to build my credit. لأنه في البلد دي الكريدت زي سمعتك في السودان، أهم حاجة. ما بتقدر تشتري أي حاجة من غيره، ممكن تشتري لكن ما حتشتري established credit. يعني الكريدت ذاته different paper، في A credit، في B credit، في C credit، في D credit. فأنت you want to be up there. فالواحد يمشي البنك يفتح الchecking account، بعدين you ask about secure debt that will help you build your credit. It will help you get reported to Fair Isaac عشان يكون عندك score. طيب كيف الشخص يبدأ يعمل كريدت؟ الحاجات المهمة، حساب بنكي في الأول، وثاني شنو؟ الحساب البنكي الحساب البنكي ما بيساعدك to build a credit score. الحساب البنكي بيساعدك انك تبني relationship مع البنك، وانك تفتح حسابك، وانك يكون عندك debit card، انك you can write checks عشان to save الفيز اللي بتحصل لك لو ما عندك bank account. To build credit عشان to have a credit history and a credit score you have to have some type of credit extended، يعني زول يديك credit. يعني لما انت تكون جديد وما عندك كريدت هيستوري وتجي مثلا لبنك اوف امريكا وتقول لهم عاوز كريدت كارد you're gonna get declined. و every time you get declined حتى لو ما عندك كريدت ده بيأثر على الكريدت بتاعك negatively. So نبدأ كيف؟ نبدأ بحاجتين، يا إما كار لون اللي هو ده secure debt، أحسن أنواع الديت غير البيت هو العربية. ولو أنت جديد وما قادر somehow نجيب لنا $300 that's the minimum، ونمشي للبنك ونقول لهم I want to open a secure credit card. بتفتح secure credit card اللي هي بقروشك. ليه؟ لأنك أنت you're high risk. البنك ما بيعرفك، اللندر ما بيعرفك، ما في أي حاجة to base their risk lending on. يعني أنا لو مشيت البنك والكريدت سكور بتاعي 600 مثلا، بيقولوا إيه إحنا نديكي كريدت كارد والإنترست بتاعك 17% مثلا. تجي سماح حقها 700 يقولوا لا you're low risk because you have a high score so you have shown us انك انت بتعرفي تتعاملي مع الكريدت. يقوموا يدوكي كريدت كارد بانترست 8% مثلا. فالزول الجديد ده is the highest risk. ما في زول حيديك كريدت لانه احنا ما عارفين انت هل حترجع، بتعرف تتصرف، بتعرف تتعامل معاه. تقوم احسن حاجه الزول يعملها براه to establish a secure credit card. تمشي البنك وتقول لهم I have $300 I want to start a secure credit card. بيشيلوها منك وبيفتحوا لك كريدت كارد. بيمسكوا القروش دي في interest bearing savings account. بالعربي بيمسكوا القروش دي في حساب savings، حساب توفير، حساب توفير فيه فوائد لا تذكر، يعني صراحة بتكون سنت ولا 2 سنت ولا حاجة زي دي. بيمسكوا القروش دي في حساب في سيفنجز اكاونت وبيدوك الكريدت كارد. it works just like a credit card. بتشيله وبتشتري بيه وبتدفع المينيمم كده. بعد 6 شهور you're gonna notice that you have a score, you've been reported to Fair Isaac FICO. البنك ذاته اللي انت شلت منه السكيور كريدت كارد they will extend you some credit. بيشيلوا السكيور كارد بيقفلوه بيرجعوا لك ال 300 بتاعتك وبيدوكي منهم كريدت كارد، ممكن يدوكي 1000 2000 it depends. أهم حاجة الناس كثير لما يدوهم كريدت كارد الواحد يقول لك ادوني $2000 مشيت اشتريت لي تلفزيون وثلاجة والله بدفع المينيمم بيمنت اون تايم، لكن ما عارف السكور بتاعتي دي ضعيفة ليه. يلا الكريدت اللندنج ده والكريدت سكور ده it's a big story, it's like a pie. أنا كنت عاوزة أجهز لكم بس ما قدرت. كأنك تجيبي أبل باي مدورة زي الترابيزة دي، خلاص 35% of the pie is how you make your payment. You make your payment on time. It's not everything that affects your credit. هي بس 35% منه. في حاجات تانية معلش. في حاجات تانية بتأثر في الكريدت اللي هي أنا لما نديك $1000 how disciplined are you؟ أنت ساعديني.
لما تديك $1000 قول لي تاني. أنا أي لما أديك $1000 اللندر بيكون داير يشوف الديسبلين حقك، يعني أنت حتستعمل منها كم. تعملها كيف؟ بطريقة حكيمة ولا حتمشي تمشي بس تشتري بيها كلها ولا شنو أيوة الحاصل حيكون؟ يعني ديسبلين أفتكر يعني متهور ولا مهم، يعني ما في كنترول شديد. يعني أنا كل ما أديك 10,000 أنت تمشي تستعمل 9,000 بعدين تدفع عليه المينيمم بيمنت. لا، المفروض أيوة المفروض استخدم كم عشان يكون شكلي كويس قدام. Exactly. That's a good question. قولي أنا اديتك $1000. Never ever go over 50%. لأنه أنت لما تستعملي $1000 you lose 100 points of your credit score. ده أقرب مثال ممكن أقوله لك. Literally 100 points. قولي دفعت 500 وخليتي 500 available and you use 500. Your score will go up 50 points. فدائما الواحد ما يمشي اكثر من 50%. في لون اوفيسرز ار فيري كونسرفتيف، بيقول لك اكثر من 30%. انا سمعت 30%. يا 30 ده لا فيري كونسرفتيف. ما هو اتس ذس داي اند ايج الحاجات بتتغير. يعني الافريج امريكان عنده 20,000 كريدت كاردات، زمان كان اقل. سو تغير شوي. لكن اهم حاجه انا بفتكر للناس stay away from credit card. يكون عندك واحد بتستعمله you buy الخضار الجروسريز والجاس وكده، وبعدين تدفع اخر الشهر او as much as you can. بعدين الكار لون لانه secured debt مهما يكون high it's good for your credit، بالذات الناس اللي ما عندها بيت. ايوه. sometimes مثلا انا بتذكر مره مشيت اشتري حاجه كانت it was a big expense، حاجه للبيت heating system يمكن كان $10,000. قالوا لي if you open a charge card بنديك 20%. so I had to calculate it. $2,000 and they're gonna check my credit. وطبعا اي مره somebody check your credit you lose 10 to 30 points. so I had to weigh my options. Is it worth it? It was worth it. $2,000 goes at 20 point of my credit. I was fine. so الكريدت ده حاجه كبيره، بس الناس ده these are the basics. Don't use everything that get extended to you, and try to have good debt which is personal debt, anything that's close end. يعني حتى لما تشيلي personal loan $1,000 لمدة 5 سنين لمدة والله ما بعرف اوقف النوتيسز اللي بتجي دي. لما تشيلي personal loan لمدة كم سنة close end loan، مثلا اديك $1,000 يا سماح، اقول لك ده 5 سنين البيمنت $100 الانترست 6%. in 5 years خلاص it will be paid off. ده احسن من ال open ended، من ال line of credit، من ال credit card. طيب عندكم في البنوك خدمات بتاعت لغات ممكن يساعدوا شخص هو ما بيتكلم اللغه الانجليزيه، ولا مثلا اذا شخص يا دوب جاي البلد وما بيعرف يعمل شنو، يبدا من وين ويتصرف كيف، هم حيساعدوه بالحاجه دي ولا لازم يجيب معاه مترجم كمان؟ لا مو حتى you're bilingual، عندك different يعني عندك language ثانيه. يعني لو مشيتي حته ولقيتي مثلا انه ما قادره تتعاملي وعايزه تسالي question، قولي لهم في زول هنا بيتكلم عربي. ما بيكون نفس يعني البرانش. مثلا لو انا مشيت البرانش في النيبرهود احتمال يكون ما عندهم زول، لكن they will put somebody for you on the phone بيتكلم عربي. بس كثير في البنك بيضربوا لي ناس من different states بيقول لي عندنا زول هنا بالعربي عاوز يتكلم او يسال اسئله او كده. فكل البنوك عندها بالذات الميجر لانجويجز. يعني انت بتشوفي الحاجات اللي بتصفر دي؟ شوفي النوتس. لا ما بشوفها انا هنا. اوكي جود. لا ما قاعده. قلتي اللغه بتاعت اللغات ما حبيت ماما الخدمه بتاعت اللغات ما في، يعني ممكن يحاولوا يساعدوا لكن ما في. هو في اي بنك عنده، لكن ما في يعني حاجه معينه اسمها translators. هم البنك employees دائما بيكونوا very diverse. البنك بيكون حريص انه يكون عنده majority of the people that work for the bank speak another language، بالذات المين languages العربي
السبانيش، روشن، تشاينيز، فارسي، دي دايما متوفرة. ف you can always ask. في ناس خدتوا كم سؤال سألوني اليوم، خدتهم في البوست لما أنت إنك حتيجي تتكلمي. في شخص قال كيف أنا أقفل I think this is Samra Abbas كيف أقفل حساب بنكي وكيف بيكون في ضرر للحساب البنكي لو قفلته. وممكن I think this is not Samra, it's someone else, but في سؤال بيقول إنه أنا لو قفلت حسابي البنكي هل ده يأثر على الكريدت حقي؟ لا، الحساب البنك التشيكينج اند سيفنجز اكاونت دي اللي لهم علاقه بالتشيك سيستم، ما عنده اي علاقه بالكريدت. اذا قفلت حسابك في البنك satisfactory يعني كان zero balance you decided to close it and you close your debit card, you're okay. لكن الناس بتخوفوا من closing your credit cards. يعني إذا أنت عندك loan or credit card بيقول لك دايما pay it off ولا كاتب برميه ولو ما عاوزة تستعمليه and just make your payments عشان كل ما تقفلي credit card بيأثر على الكريدت حقك. هو not really, you just want to keep your longest line of credit always open. يعني لو الكريدت هيستوري حقك 20 سنة مع كريدت من ويلز فارغو مثلا وبتكرهيه الكريدت ده ما تقفليه. ليه؟ لأنه ده بيوري how long الهيستوري حقك. فدايما بقول لك ما تقفلي الكريدت كاردز او الكريدت لاينز اللي بيكونوا يعني زمن طويل عندك. لكن closing a bank account has nothing, no negative effect on you. ما بيأثر من أي ناحية. طيب سمرة I think السؤال حقها بيقول ممكن آخذ قرض من البنك قرض شخصي. تكلم لنا عن القروض بصورة عامة، وإذا هي عايزة تاخذ قرضي بس للدراسة هل في نوع من أنواع القروض كده؟ وإذا ما كان للدراسة هل ممكن تاخذ واحد شخصي وتخليه يكون للدراسة مثلا عشان هي ما دايرة الظاهر عليها في الانترست بتاع القروض من طيب يلا القروض دي أكبر سبجكت في البنوك وفي بالنسبة للبانكرز. في نوعين من اللونز، في secured debt وفي unsecured debt. secured debt اللي هو backed up by a collateral، يعني بيت لو ما دفعت يجي يشيلوا منك، عربية لو ما دفعت يجي يشيلوها منك، طيارة، بوت، أي حاجة اشتريتيها زي دي. دي لا easy إنك to get approved. ليه؟ لأنه عارفين أنا بديكي بيت لو ما دفعتي بيجي أشيله منك، اللي هي بيقولوا لها secured loan لأنها secured by something. unsecured ده اللي هو credit card، personal loans، في ناس بيقولوا لها signature loans لأنك أنت بتمضي وبتشيلها وبتمشي. دي high risk lending، لأنه أنا لما أديك 10,000 في credit card ولا personal loan وأنت بس تمضي وتمشي يمكن ما تدفع لي تاني. I don't know you. حتى لو السكور بتاعتك عالية برضو بيعتبر unsecured debt. But you can get it. يعني أنا عندي unsecured debt، أنا شلت consolidation loan دفعت حياتي كلها صغيرة وعندي واحد لون كبير بدفعه كل شهر. student loan are different. student loan من البنوك are different. بدوكي فيها interest أقل من unsecured debt، ما هي برضه unsecured. لكن عادة أنا كلون أوفيسر لما أشوف زول بيقرأ في جامعة وحيتخرج وبيقرأ في يعني you're getting an education to get a good job, I look at you better. إنه okay you're taking 50, 100,000. عادة بيكونوا كبار اللونز دي. But they look at you as someone who's gonna have a future. It's not like a credit card. دايما it's governed. يعني مثلا بيدوك من 3 to 9%. طبعا في البداية أنا دايما I recommend إنك تمشي through the Department of Education، بعدها تمشي للبنك. وأحسن أحسن من البنوك كمان الفاينانشال انستتيوشن هم نوعين، في بنوك وفي كريدت يونيون اللي هي الكوميونتي كارد. دايما أبدأ بالكريدت يونيون. هم like apples and bananas، ما يعني they're not the same. لأنه الكريدت يونيون is for non-profit.
صح. يعني بيعتبر ما بيعتبروه كاستمر او كلاينت، بيعتبروه ممبر ان اونر. فدايما انا بقول لاي زول ابدا بالكريدت يونيون، حتى الزول اللي عاوز لون ابدا بالكريدت يونيون. ايوه. if you can't وما عندكم اي local credit union then الزول يمشي للبنك. طيب انت قلتي عن الديون والفرق بين الديون، وقلتي بتنصحي بانه دائما يمشوا الفاينانشال انستتيوشن بتاعت الجامعات ذاتها. هل النسبه بتاعت الانترست بتكون اقل من البنوك ولا؟ absolutely. البنوك دائما بيكون اعلى من اي زول. يعني Department of Education، بعدين الكريدت يونيون، بعدين البنك. البنك is always your last resort because these are for profit organization. انت شفتي ال CEOs of banks مواهيهم والبونس حقتهم millions of dollars. فما they're not gonna cut you a slack. حتى ال student loan حقتهم بتكون high interest and it depends on your credit score too. لكن لما تمشي through Department of Education مرات بيعملوا، خصوصا الناس this is not really my department لكن from my experience الناس اللي بيكونوا in grad school بيعملوا لهم حاجة اسمها budget analysis، لأنه بيكونوا عادة عندهم families وشغالين وبيقروا كده، بيعملوا لك budget analysis to give you maybe a better rate, a better term، حاجة زي كده. لكن last result should be the bank لما تيجي student loans. طيب انت عايزه تعملي ستودنت لون، شرط انك تكون عندك جوب ولا ما تكوني شغاله؟ لكل انواع القروض يعني مختلفه. لازم تكوني شغاله؟ not necessarily. لكن شنو يعني مثلا if you're under the age of 21 I think it's 22 actually يعني you have to have what they call a parent loan because you don't have a job and you're going to undergrad. You cannot take a loan on your own. يعني أنا ولدي ما قدر ياخد لون صح؟ I had to co-sign for him which is the parent loan. إذا أنت over the age of 22 ولا بيقولوا لا شنو بالعربي لما تقطع نفسك من أهلك بالمحكمة. ما عارفة المهم في ناس في أولاد واحد بيكون عمره 20 وبيمشوا المحكمة and they declare themselves قطعوا من العيلة، معليش ما عارفة شنو بالعربي. ديلا ممكن بعد كده يمضوا اللون حقهم براهم. أو مثلا بيقولوا شنو if it's not Department of Education, it's not your credit union, it's not any other lender through your school بيكون البنك. لكن أي زول ممكن ياخذ. الناس اللي عندها green card however it's different. There are different laws. ما عندي فكرة مع Department of Education لكن I know الناس اللي عندها green card versus citizens is different. طيب الناس اللي عندها green card ممكن يجي البنك عادي وياخذوا لون ولا لا؟ No, they can take a personal loan. The purpose of the loan will be education. يعني أنت لما تيجي تقدم للون بنقول لك what is the purpose of the loan. في ناس بيقولوا debt consolidation. عايزة أمشي أتفسح، ممكن أجي آخذ لون وأمشي أتفسح بيه؟ لازم يكون عندي شغل حاجة. أيوة يلا لما تيجي تاخذي لون البيرسونال لون ده أو السيجنتشر لون the purpose of the loan ممكن يكون الدروش عاوزة أرجعها، عربي تصلحها، عاوزة أشتري طيارة صح أمشي. Your credit score and your debt to income ratio. صح. يعني ممكن يكون عندك credit score 700 صح؟ لكن you're so extended, you're so out there. عندك بيت بتدفعي مورجج، عندك عربية بتدفعي حق العربي، وعندك أولاد بتدفعي قروش المدرسة، وعندك credit card بيفضل لك في آخر الشهر $4. اللون officer بيعتبرك high risk even though you have a good credit score. بيعتبروك high risk because your debt to income ratio is so high. So that's a huge factor in deciding to extend credit or not. لو الشخص عايز ياخذ لون للبيزنس حاجة بتأثر. Loans are different. Yeah. Business loan are different. أنتي تتذكري دائما إنه البنك ده
again أنا قلت هو ما زي الكريدت يونيون. This is a for profit organization. There is no emotions. أنت جيتي سماح قلت عاوز أفتح business، بيقولوا لك oh what kind of business؟ عاوز أفتح restaurant ولا مدرسة. البزنس الزادة is divided into two أنواع. في نوع high risk business ذاته، يعني الرestaurant because majority of restaurant businesses ما بينجحوا. صح. لما تجي تقولي لا والله أنا المطعم حقي ناجح وكده وكده، بيقولوا لك يا خلاص جيبي لنا ال statement of profit and loss or loss and profit for the past 2 years. So it's not easy. في channels بتمشي لها عشان تاخدي business loans ل starting business but it's not gonna be the bank. بس لو جيتي للبنك قلت لهم بتقومي انت your personal credit will be the grantor for your business. You can do that. يعني في ways around it. يعني أنا بعرف واحد سوداني كان عاوز يعمل business بتاع مدرسة وما جديد، يعني ما في حاجة to base the lending on. قام عمل ال LLC دي when we use his personal credit he was the grantor for the business عشان نقدر نديه business loan. ولما ما كانت القروش كفاية أخذ home equity line of credit against his house اللي هو ده أحسن لون لأنه رخيص، يعني it's the cheapest money you can get. وأخذ القروش دي من البيت حقه وحس البزنس خلاص تم 2 and he's showing profit وكده. Now he qualifies for a regular business loan. لكن في البداية صعب إلا تمشي through الcommunity. في a lot of community organizations that help starting business minority بالذات النسوان stuff like that. طيب ناس بيطالبوا إنه شوية نتكلم بالعربي أكتر من الإنجليزي. تسلم يا وليد، بنحاول لكن معلش سماح أنا حذرتك قلت لك شفتيني بتكلم بالإنجليزي صلحيني. هنحاول. يلا يا منى، أنت قلتي هسه حاجة مهمة إنه ممكن شخص أنا عايزة أشتري بيت. برضه نفس اللون بتاع البيزنس، بقوم أجيكم في البنك وبقول لكم أنا عايزة أشتري بيت، كلميني أنا عندي 5000 مثلا خدتها في سيفنجز لداون البيت ده. أنتوا حتقدروا تعملوا ليش؟ ساعدوني كيف في اللون أشتري بيت. طيب يلا يا سماح، البلد دي فيها a lot of chances لشراء البيوت. في حاجة اسمها first home buyer program. أي كاونتي عندها، يعني إحنا هنا في فيرفاكس الكاونتي بتديك بيت ب 500,000 ب 80,000 first home buyer. عايزة أشتري بيت. Yeah, I almost did that myself. لكن للأسف لما عرست I did not qualify upon my income anymore. لكن شراء البيوت ده is not as hard as people think. لو أنت عاوز تشتري primary home وفاميلي and they're يعني الدخل حقهم medium income، يعني ما أغنياء. يعني في فيرفاكس كاونتي اللي احنا عايشين فيها دي واحدة من أغنى الولايات، الميديم انكم زي 100,000 صح؟ سو أي حاجة أقل من 100,000 وأكثر من 25,000 ديل عندهم a lot of programs. البنك ذاته ممكن يساعدك، مرات البنك ما بيوريك. اللي هم ديل families young وبيبنوا في روحهم وما عندهم a lot of savings عشان يدفعوا down payment. So في programs بتدفع لك down payment، بتدفع لك جزء من الأونرشيب أو بدوك 3% down payment. So anybody can own a home بس يكون عندك وظيفة ثابتة شغال لك زمن ويكون الديت تو انكم ريشيو ما عالي. يعني لازم أهم حاجة حتى لو السكور بتاعك 550 لما تمشي لللون اوفيسر ده وتقول له عاوز اشتري بيت يكون عندك دخل، مثلا لو الدخل حقك 2000 ما يكون عندك أي unsecured debt بفوت $400 في الشهر. يكون عندك عربية يس، لكن الناس اللي بيشطح رجله أكتر من لحافه بيقولوا كده في السودان رجله صح، يمد رجله أكتر من لحافه. أيوة، فده بيوري الناس إنه ما responsible financially وما disciplined وكده وكده. لكن أهم حاجة أنا بهدي أي زول إنه يشتري بيت، يكون عندك دخل ثابت، اشتري بيت على قدر رجلينك
طوالي talk to the banker. امشي البنك حتى لو في حاجه عاوزه تصليح هم بيقولوا start the process. اي زول ساكن هنا في فيرجينيا you can contact me. انا ما شغلي mortgages لكن I can put you in the right direction. بس it's a good thing. عندي معلش ما أنا طبعا قاعدة أقرأ نور المنى. أبو بكر قالت اتكلمي لنا عن أفضل طرق الاستثمار في أمريكا، وتسنيم قالت اتكلم لنا عن الاستثمارات بالتفصيل ممكن. أسمع شنو ما فهمتك؟ الاستثمارات investments in America. Okay, investment. Okay. So I'm not a licensed banker. لكن أي بنك تمشيه فيه investment banker. هما they're paid employees by the bank. لكن إذا جيتي to invest they charge you a fee. It's a service زي البنك. If you're financially savvy يعني في ناس بيعرفوا براهم to invest their money. If you have money اللي هو most banks they consider you a premier client when you have over $100,000 in liquid fund. لو عندك أكثر من 100,000 in majority of the banks, أنا اشتغلت في majority of the banks, then they recommend you talk to an investment banker. Stocks, government bonds, حاجة زي دي. لو هي بتقصد الانفستمنت as a regular person عنده 401k, which is I recommend لأي زول بيسمع اللايف ده أو ما سمعوا تسمعوه. Your 401k is your best investment ever. 401k دي شنو ذاتها؟ اوكي ال 401k ده هو الانفستمنت اكاونت او الانفستمنت فاندز اللي your employer بيقدموا لك. اي مو نظام الشركات الكبيره ما الصغيره، يعني البنك حقي مثلا بيقول لك عندك retirement account. It's basically for your retirement. ما تقدري تهبشيه الا لما يكون عمرك 59 and a half. إذا أنت خديتي minimum of 6% of your salary، يعني لو أنا بصرف $1000 ودخلت $60 في الشهر، هم they match ال 6% دي. free money، يعني كل شهر أنا آخذ 60 هم يخطوا لي 60. كل ما هي بيبقى أنا عندي 120. ما عندهم النظام ده. ها؟ إذا الشركة اللي أنا شغالة فيهم مثلا معاهم ما عندهم النظام ده. إذا الشركة اللي أنت شغالة معاها ما عندها النظام ده، يبقى أنت you're in charge of your own retirement account. هو 401k pension retirement ده كله للريتايرمنت، عشان لما we retired at 60 something يكون عندنا قروش نعيش عليها. إذا ما عندهم I recommend تمشي البنك أو الكريدت يونيون تفتحي an IRA account, individual retirement account. ال IRA ده بيقضي نفس الغرض بس ما في زول matching معاكي، ما في زول investing معاكي. لما تخطيه في البنك بينفعك when you file your taxes at the end of the year depending on your bracket. At the same time it's a small investment بيكون في interest. It's an interest bearing account دايما. it depends لو فتحتي Roth IRA ولا traditional IRA، واحدة before taxes واحدة after taxes. It's a huge subject. ال IRA is a huge subject. بس لما تمشي البنك so أي زول ما عنده 401k لازم يفتح IRA account, individual retirement account. تخد فيه beneficiary. الدنيا ما معروفة. السودانيين عادة إن إحنا ما بنعمل will، ما بنعمل power of attorney، لكن تخد فيه beneficiary. لما تمشي البنك let's say أنا شغالة قولي في gas station وبدوني $1000 بعد التاكسس. so $1000 already شالوا منها taxes، ما في داعي أخدها في مثلا Roth IRA يكون تاني، يعني ما في tax benefit بالنسبة لي. أقوم أمشي البنك أقول لهم والله أنا عندي القروش دي وصرفت المهير شالوا منها taxes وعايزة أفتح IRA account وعاوز أزيد عليها كل شهر عشان الجاس ستيشن دي ما بديني 401k option. So this is my retirement savings. It's a savings account. يعني some people don't even open an IRA. بيقوموا بيشتروا stocks بيقولوا this is my retirement money، لأنه retirement is a long term investment. يعني لما تفتحيها بتقولي بعد 30 سنة لما نطلع المعاش وخرف وما أقدر أشتغل أهو دي القروش اللي حقدر أعيش عليها. وإذا حصلت المفروض يكون برضه كاتبة إنه ياخذ القروش دي. كده يقول الكلام ده ثاني.
وإذا حصلت لي حاجة وتوفيت قبل ما إنه أنا أستمتع بالقروش دي، بتكتب في الويل إنه أنا المفروض أكتب في الويل بتاعتي إنه أنا القروش دي بديها للموظف الوصية. يلا دائما لما تفتحي حساب في البنك خلي يكون فيه beneficiary. إذا IRA إذا investment إذا checking إذا savings، عشان لو حصل لك حاجة بيكون في زول بيقدر هنا. أنا شخصيا أنا ورالي عندنا يعني أي حاجة is joint، لكن كل زول فينا عنده حساب براه وكده separate but we have power of attorney on each other، لأنه الدنيا ما معروفة. لو حصل مثلا أنا بكرة رجلي اتكسرت قروشي ديل في البنك أنا لسه حية ما مت، فهو ممكن يمشي البنك to make transactions for me ولا يجيب لي قروش ولا كده. صح. بعد الشر. بعد الشر عليك. يلا نرجع تاني للاستثمار. أنواع الاستثمارات دي صايرين إنك قلتي في اللي هي الحسابات بتاعت السيفنجز اكاونت والسيفنجز بتاعي بعد لما الناس تتقاعد. تاني في شنو ممكن إذا أنا عايزة أعمل استثمار لحاجة تجيب لي قروش سريعة، هل في حاجة زي دي أصلا يعني؟ شوفي الانفستمنت اللي بتجيب قروش سريعه او لونج تيرم او even short term بتجيب قروش هم اثنين. You go to the stock market or you go to real estate investment. Real estate properties is always a good investment. في ناس شغلهم they flip houses ومش عارف ايه، دي حاجات كويسه. لكن in general شوفي انا علمت اولادي from day one، هسه اولادي ما شاء الله رجال well at least قربوا يبقوا رجال. اهم حاجه انت لما تشتغل دائما انا بقول الانفستمنت ده ما شرط يكون ستوك ماركت، ما شرط يكون حاجه بتخوف، ما شرط يكون حاجه فيها ريسك. if you make a dollar 10% has to go into a savings account and believes me it builds up. خديها في saving account، saving account فيها interest صح. بعدين لما انت حصلتي مثلا كشته طوالي اعمل ايه؟ لو ما قدرتي تعملي 529 ما قدرتي تعملي college fund account، افتحي حساب باسم الطفل ده under his name under his social، ومن كل ما هي خليها تمشي $10. قولي انا الليله من ولدت ولدي ده I'm gonna stop buying Starbucks $10 في الشهر مثلا. $10 في اليوم. I calculate everything بالمناسبة. أي حاجة عايزة أعملها بقول خلاص for me to do it، وما أحس بالفاينانشال هيت، بقوم أقرر إنه خلاص زمان كنا بنشتري الخضار من جاين حسب نشتري من شوبرز، بوفر لي $20 $20 دي تدخليها في حساب الأولاد، عرفتي؟ so if you don't do، إذا ما قعدتي مع financial advisor وعملتي مثلا مشيتي لستيت فارم، كل الانشورنس كومباني عندهم plans للشفع، جربر عندهم plans ممكن تشتري 50 60 70 ألف. افتحي savings account باسم الأولاد في بنك تاني غير بنكي from your payroll check، تملي الورقة إنه $10 تخش في حساب ده $10 وتكوني ولا بتشوفيها ولا عندك لا كريدت ولا عندك لا تشيك بوك. والله لما تعالي بعد ولدك ده كم 10 سنين تلقي فيها قروش كثيرة. That might be enough for him to go to college at least السنة الأولى أو الثانية. فدايما الانفستمنت زي ما قلنا في investment it depends على الزول. يعني أنا I'm a very high risk investor. في ناس moderate. الناس العادة عمرهم في 30 وفي 40 بيكونوا moderate investors، يعني حتى لما يحطوا قروشهم في 401k بيخلوها mainly في money market government bonds، ما بيحطوها في stock market، ما بيحطوها في international fund كده. وفي ناس conservatives قروشهم زي ما بيحطوها في market account. فالحاجات دي كلها تتحدد مع your financial advisor. البنك زي ما قلت they provide a free financial advisor service to you. If you invest with them then they charge you a fee. البنك بيديك خدمات مجانية، لكن لو بديت تعمل استثمارات معهم زي ما قالت منى بيحاسبوك على الحاجة دي. يلا البروكرز والانفستمنت بانكرز ديلا هم their license والبنك بدهم هي، لكن they make their money from investing your money. يعني انت لو ما كسبتي هم ما حيكسب، عندهم نسبة صح. So they're good people.
طيب أنا عايزة أوضح حاجة للاستثمارات بتاعت الأطفال بالذات عشان تساعدهم في المستقبل كده. أنا عارفة إنه مثلا في منهج ثاني والبيبي أنا عاملة لهم الحساب هيساعدهم بعدين للكولج ويعملوا ماتشنج لما يكونوا 18 سنة matching the fund for them. يعني مثلا لو أنا for example لو أنا مثلا وفرت لهم 50,000 لما يحصلوا 18 سنة يكون 50,000 تبقى 100,000. هل البنك بيعمل حاجات زي دي ولا دي بس الجهات الثانية؟ هو شوفي البنك ما عنده اي علاقه بالكولج فاندز. الانفستمنت بانكر الشغال ده اللي عنده لايسنس بيكون عنده 7 او 66 سيريز، ديل الناس اللي بيشتغلوا معاكي في الكولج فاند بيعملوا معاك بلان اور الاندبندنت انشورنس كومبانيز، وديل احسن ناس because they have to hustle، ما عندهم ما هي ثابته من زول. يعني ستيت فارم احنا فاتحين معاه حساب اولادنا الصغار بتاع الكولج فاند من ستيت فارم، بندخل لهم في الحساب ده قروش and it gets invested. when they turn 18 الاكونت اللي انا فتحته اذا اولادي دي قرروا انهم they don't want to go to college، ما معروف يمكن بعد 10 سنين يكون الكوليجز دي بقت موضه قديمه. إذا قرروا they don't want to go to college we still get the money لكن we lose the advantage of the tax free money. So في كمية من الأكاونتس بتاعت الكوليج funds. في واحدين if you go to in-state college بيخطوا لك فيها matching options. في واحدين no matter where you go. في واحدين they will be tax free percentage of the money. حسب الحاجة كل زول بينفع معاه حاجة different. في ناس الواحد الليلة ولده يا دوب أو مثلا ما جه هنا يا دوب من السودان والولد ده عمره 10 سنين، عندك 7-8 سنين بس to catch up. تقوم تقول للإنفستمنت بانكر ده I want to catch up في ال7 سنين دي. ففي options ثانية it's more aggressive لكن it will get you there. يعني الطفل ده لما يتم 7 سنين بيكون عنده حق السنة الأولى at least بتاعت الجامعة. طيب لما تمشي للبنك الواد بيقول لك ممكن تعملي ممكن تعملي CDs، تعملي savings في الحساب حقك، تعملي CDs وتعملي في جس نوع من انواع الانفستمنت برضه. يلا قول لنا الانفستمنت نوعين، في انواع insured اللي هي FDIC، كل ما تخش البنك بتشوف الساين اللي بيقول FDIC federally insured، دي اللي هي CD savings account الماني ماركت account، الحاجات اللي بيديك لها البانكر ما الانفستمنت بانكر. So a CD is one of the best insured products. يعني ما حتخسري حاجة، يمكن ما تكسبي $1,000,000 وتبقى غنية لكن you will earn something. فبتمشي بتقولي عاوزة CD عندي $1,000، بقول لك الCD ده مدته سنة، بعد السنة بنديك 2% interest rate اللي هي دي البروفيت حقك. It's a small investment, it's a secured investment. انت سامعاني مش؟ انا سامعاك. الCDs انا دايما الناس اللي بيحبوا الCDs دي بيكونوا يا اما كبار في العمر ما عاوزين to invest يعني aggressively they cannot afford to lose money وكده. للاطفال انا بحبها جدا الكريدت يونيونز دايما عاده والبنوك بيكون عندهم حاجه اسمها ladder up CD. فالواحد يسال بيقول لك ده تفتحيه ب$100 وكل شهر ممكن تزيدي فيه 50. ممكن يكون 1 year 2 years 3 years 5 years whatever they have a term and you earn something 1% 2%. أنا دايما بقول don't get yourself into 5 سنين CD certificate of deposit اللي هو ده التعريف حقها. أنت بتدي القروش هم بيدوك certificate of deposit. دي الcertificate حقك الليلة فتحت حساب $1,000 في 2% interest rate، بعد السنة لما تجي هنديك $1,000 وزيادة عليه 20. ده CD. طيب CD وليد قال رسلنا في الماسنجر انا ما عارفه قال. طيب في شخص الناس اللي برا امريكا وعايزين يفتحوا حسابات هنا في امريكا بيكونوا محتاجين لشنو عشان يعملوا الحاجه دي؟ You cannot open an account unless you're here, you're present in front of the banker. لأنه إحنا we have to run you through a database. كل بنك عنده database. أي بانكر بيمشي
لما تمشي training you have to take all these courses and classes and certifications. فأنت لما تجي قدامي بتجيبي one primary ID government issued ID. لازم تجيب ID بتاعت الحكومة، بطاقة أو أي حاجة. It could be any government, but it has to be a government issued ID. يعني أنت لو جيت من السودان وعندك جواز سوداني و social security card, that counts as a primary ID. Passports in general count as primary ID. فيه صورة، فيه signature, and it's issued by a government that we know. يلا لما نمشي لما تجي تفتح الحساب everybody gets run through database. You have to be in person. ما في زول برا أمريكا ممكن يفتح حساب في أمريكا، لكن ممكن تجي تفتح وتمشي. أيوة. وإذا في شخص عنده معاملات مع شركة خارج أمريكا، شركات خارج أمريكا، كيف يقدروا أي من أنواع الحساب ممكن يفتحوه بحيث إنه ما يقوموا ياخذوا منهم نسبة عالية لما يقوموا يدفعوا قروش، مثلا يشتروا حاجة، منتجات، حاجات زي دي. هل في حاجة زي دي في البنك؟ يعني حاجة ممكن For a business عندها account you mean? Yeah, for business account ما في يعني بتعامل مع ناس وأفراد ما هي في أمريكا برا. البزنس اكاونت ده انت لما تيجي تفتح بزنس وتقعد مع البانكر حقك بيسألوك أسئلة كثيرة. أهم سؤالين فيها هل البزنس حقك ده حيكون فيه a lot of cash flow. لما نقول a lot of cash flow ولا cash transaction زي مثلا ماكدونالد hundreds of thousands of dollars في كاش بيجي، لأنه الناس دايما بيدفعوا بكاش صح؟ في ماكدونالد جنب every middle school. ده بيكون عنده بزنس بانكر متخصص عليه وبيسموه analysis account. يعني كل شهر الفيز بتاعتك depends on how many transactions you have. لكن مثلا نقولي في واحد سوداني صاحبنا عنده بزنس بيبيع وبيشتري أجهزة كهربائية بوديها الخليج بيجيبها. This is not a $1 million business اللي هو small business بيعتبر. بيرسل قروش عن طريق الواير أو طريق ال ACH. الواير الانترناشونال واير ده اللي هي sending money through the Federal Reserve. في دوميستيك لو انا داير ارسل لك مثلا في حسابك في اريزونا اقول عندك حسابك في ويلز فارغو وانا حسابي هنا في سان تراست، اسمها واير بيصل خلال couple of hours لما يكون دوميستيك، ولما يكون انترناشونال بيصل خلال couple of days maybe. So عشان ترسلي bank to bank these are the only two options. يعني في زل وفي كاش اب كلها بتمشي through الاوتوماتيك كليرنج هاوس اللي هي ACH، لكن international بيمشي through the Federal Reserve. So it's a service that you have to pay for. لكن إذا أنت بزنس والبزنس حقك ده بيحتاج يرسل في اليوم الواحد كذا واير، معظم البنوك بتشرج $50 to $65 per wire. You can contact the bank وتقوم تقول لهم I want to get my own wire authorization number. لما يدوك لها بتدفع على في الشهر فيه، لكن بيبقى لك أرخص إذا أنت بترسل كذا واير في الشهر. وده بيسجل مع البنك حقك بس لازم تطالب بالخدمة دي. You have to call and say البزنس بانكر حقكم I need to talk to them. عادة البزنس بانكر ما بيكون قاعد في البرانش طوالي زي البيرسونال بانكر، بيكون عنده 5-6 branches rotating. صح. فأنت you ask for the banker وبعدين تقولي لهم والله أنا برسل wires وكده. But we have to be very careful. يعني نحن السودانيين ديلا في 9 بلدان محطوطة في ال watch list per se في البنك. السودان منها طبعا العراق، إيران. الدول اللي في الليستة دي when you do a lot of cash wire transactions it has to be justified. Okay. طيب لكن لو أنا مرسل الإمارات وشغلي كله أونلاين في الإمارات حاجات دي، بس ممكن البنك يساعدني زي ما أنت قلتي يوفر لي الخدمة دي بتاعت إنه أنا أستلم قروش من الناس، وبعد أنا يعني لو استلمت قروش من الناس هادفع فيه ستيل ولا بس لما أرسل قروش؟ لما أرسل يلا الواير الواير ترانسفير ده domestic and international it's a service. أنا قبل قلت لك كل service عندها fees. Incoming wire has a fee. Outgoing wire has a fee. Domestic wire is cheaper than international wire. يعني عشان ترسل قروش bank to bank بالطريقة دي it's a service you have to pay for.
but maybe you can pay 65 or maybe you can pay $10. That's why I said إذا الزول عنده a lot of wire transactions internationally بتقومي تمشي للبنك وتقولي لهم والله أنا I make 10 transactions a month and they're all small wires and I cannot afford to pay 65 كل شهر. بيقوموا يقولوا لك خلاص instead of having a banker do the wires for you نحن حنديكي wire authorization code زي حق البانكر ده. وهو $50 في الشهر. معظم البنوك بتشارج $50 في الشهر. بيبقى انت بتعمل 10 وايرز $50 versus 10 واير $500. Does that make sense? ايوه it makes sense. فمنى بتقول انه بدل ما تدفع قروش للواير تدفع قروش للواير للشغل اللي بيكون انترناشونال، في كل مره انت ترسل حاجه وهم يرسلوا قروش ممكن تمشي للبنك وتتكلم معاهم وهم تدفع في واحدة يعني أو رسوم شهرية أو رسوم لمدة شهر وبيسمحوا لك إنك تعمل 15 المهم أي transactions أنت عايزها. Your own wires. Yeah. واللي هي دي عادة البنوك اللي بتديك الحاجة دي. البنوك طبعا لأنهم they're for profit organization يعني عندهم services كتيرة. لكن لو عندك credit union مثلا ما they will not يعني يعرضوا عليك خدمة زي دي. في ناس في شخص من الميسيسيبي اسمه برضه البيبي قال حميد يدي الورقة هنا حافظ عبد الله من الميسيسيبي قال هو قرأ في اقتصاد خريج اقتصاد جامعة الخرطوم وعايز هو عايز يشتغل هنا في البنوك في أمريكا المفروض يبدأ من وين؟ هو قال ما عنده أي شهادة من أمريكا ولا أي حاجة. طيب البنوك اللي في أمريكا دي البريزيدنت بتاع البنك حقنا ما عنده شهادة جامعية أصلا. البنك ده experience. يعني أنا لما جيت هنا من السودان ما خلصت الجامعة ولا تخرجت ذاته. أنا جيت هنا زمان شديد. لما مشيت اشتغلت في البنك أي زول can work at a bank لكن you just have to be willing إنك تبتدي صغير. يعني هو طالما قاري اقتصاد he can go in as a personal banker. بس أي بنك بيوديكي training. أي بنك بيوديكي school. حتى لو انت يعني انا شوفي بانكر لي كم سنه لما سبت البنك ورجعت ثاني I had to go through training again. فالشخص اللي في الميسيسيبي ده عاين للبنوك اللي في الاريا حقتك شوف البنوك الكبيره شنو والبنوك الصغيره والكريدت يونيونز وطوالي رسل لهم انت already بما انك قريت جامعه في السودان you just have to put it in your resume. All they need from you is cash experience يعني تكون عندك علاقة بالقروش يعني الناس اشتغلت حتى لو اشتغلت في 7-11 ده بيعتبر cash experience يعني بتعرف الفرق بين $1 و10. أي بنك برسلك school for 3 months أفتكر if it's يعني teller job بتكون زي 2-3 لكن I really recommend you apply to a personal banker position. البيرسونال بانكر حسب البنك من level 1 لحد level 5 يعني من personal banker لحد management لحد branch manager position. كنت طالما انك اصلا كان عندك شهاده apply to all the banks in your area for a personal banker position. والله انا في خلال سنه مع انه كنت صغيره وما عندي جامعه وما عندي خبره اصلا بتاعت بنوك بعد 3 شهور مما بديت في البنك as a part-time banker بقيت personal banker level 5 وبعديها بكم شهر I was a manager at the bank. كلها from my own experience ما في education to support it يعني. بعد ذاك البنك بديك فرصة. I went to University of London بعد ذاك أخذت كل الكورسات بدوها لأي بانكر Bank Secrecy Act أي حاجة البنك بديك لها CRA بديك لها البنك نفسه they provide you with the classes كلها web-based trainings and in no time you will fly. بعد ذاك بتشوف الchannels اللي بتحبها في البنك يعني البنك فيه compliance فيه lending فيه personal bank فيه business فيه investment فيه collection ديلا طبعا الناس الصعبين بتوع القروش فيه training فيه auditing في حاجات كثيرة جدا يعني كلمة بنك دي it's huge umbrella حاجات كثيرة تحتها لكن I really think you should go for it. You don't need a prior bank experience.
حافظ سمعتها، يا ريت تكون سامعنا. وانا قلت لك ما بتحتاج لخبره، تحتاج تمشي للبنك وتتكلم معاهم، بس عندك خبره بسيطه وبتعرف تتعامل في القروش. البنك بيعتمد على الاكسبيرينس، ما بيعتمد على الشهاده because it's an ongoing business. يعني البانكر الامبارح ما نفسه هو البانكر الليله. صح. طيب يا منى، لو انت قلتي ما محتاج لخبره، هل بيعملوا له اي نوع من لازم يعملوا له نوع من الكليرنس؟ يعني لا يشوفوا طيب يعملوا باك جراوند وراه ويشوفوا yeah. يكون عنده جنسيه، لو عنده جرين كارد. It doesn't matter لو عنده green card أو جنسية. He just have to be a legal permanent resident. يعني he legally can work in the United States. ما شرط جنسية ولا أي حاجة. But they will do fingerprinting, background check, drug test. يعني كل الحاجات دي they will do it when they extend you an offer. بيعملوها لأنه you have a huge access to people's money. يعني أنا لما كنت شغالة في SunTrust Investments الحسابات حقتنا كانت ناس كبيرة. I cannot say their names because of privacy laws. لكن عشان الأكسس اللي عندك ده زي لما يكون عندك access ل children data, you have to be cleared. فبيعملوا لك الحاجة. فالزول لو ما عنده أي criminal record وما عنده أي يعني illegal drugs in their system, they can get the job. بعدين زي ما قلت لك you have to start صغير and then you learn. والواحد بشطارته. عموما السودانيين في البنك، يعني في واحد هنا investment banker أنا كنت شغالة معه سوداني بعرفه من السودان. It's one of the best investment bankers في المنطقة كلها بتاعت فيرفاكس. هو سوداني. It was in such a short period وصل له ده because هو مجتهد. بيقولوا شنو اجتهد وجد. طيب الحساب البنكي بين الزوج والزوجة، لو مثلا أنا وراين عندنا حساب مشترك بيننا، في ناس كثيرين بيسألوا فيني هل الحساب بتاعي أنا ممكن أطلع اسم راجلي منه، ولا هل ممكن أنا ما عارفة لو هو أبى يديني يحطني في الحساب، ممكن لما أشوف البنك أنا زوجته ممكن آخذ فلوس ولا حاجات دي. أوكي. الجوين أكاونت ده في only 4 or 5 states ما عندهم survivorship. أي joint account is with survivorship. يعني لو أنا وإنتي يا سماح فتحنا حساب ولا قدر الله واحدة فينا حصل لها حاجة، القروش بتمشي للزول الثاني ده، ما عدا ولايات معينة افتكر 6 هم. صح. في الولايات الثانية دي القروش بتمشي للستيت بتاعتك، بتمشي through probate. لكن basically لو أنا وإنتي عندنا حساب joint خلاص نحن we're both responsible. لو انت مشيتي يا سماح قررتي تهاجري من امريكا دي وقلتي والله اكتب لي شيك ب$20,000 واجد الحساب ده وامشي, I'm responsible for that money, responsible to the bank because it's joint ownership. وقولي مثلا فرضنا دخلت فيه قروش كده $50,000, اقوم اقول والله ليه امشي اطلع سماح من الحساب ده من الصباح واشيل $50,000 دي وامشي. You can't do that. I mean you can, لكن ما بتقدري تطلعي اسم سماح من الحساب. So إذا أنت عاوز تفتح joint ownership مع زول, you have to be sure, you have to know what you're doing. الزول ده اسمه معلق باسمه. No matter what that person does, you're responsible for it. ما بتقدري تطلعيه, لكن بتقدري تشيلي القروش anytime you want وتقفلي الحساب. لكن لو مثلا لو أنا مثلا فتح حساب بس عشان أنا زوجته, هل ده بيديني الحق إنه أنا أمشي للبنك وأوريهم الأي دي أو أوريهم الشهادة بتاعت الزواج وأقول لهم هو زوجي وأنا عايزة حاجة من البنك ولا؟ No. If it's an individual account, you cannot access it by any means. ما ممكن إلا يكون عندك power of attorney إنه you can access this fund ولا تكوني joint. لكن you can never touch an individual account. However ما أنت محامية وعارفة لو حصل طلاق والزول ده عنده حساب في البنك دخل فيه 70,000 دي common property ولا marital property, that's different. لكن أنتوا كده مزوجين وعايشين مع بعض وأنا عندي حساب فيه قروش ما بتقدري تهبشي. طيب يلا في
في سؤال عن إنه إذا أنا خارج أمريكا هل ممكن من هنا حامل، هل ممكن كيف أقفل الحساب بتاعي اللي في أمريكا؟ وهل بياخدوا مني رسوم أو فيس للحاجة دي لو أنا عايزة حسابي حتقفل الحساب من بلد تاني ولا من هنا؟ من بلد تانية؟ يلا طبعا انت لما تيجي تعملي حاجه في البنك ناو عشان الباتريوت اكت زي ما قبل قلت لك ما بتقدر تفتح حساب because you have to go through the Patriot Act database. الناس بتتخوف بقينا اي حاجه بنعملها you have to be present بس let's assume انك انت في بلد ثاني ومشيت خليت حسابك ده فاتح وما اديت زول power of attorney. Call the customer service number وقول لهم الحاصل وقول لهم أنا I can mail you a notarized letter. they might accept it. حرسل لكم notarized letter close my account وتمشي وتمضي وده اسمي وده عنواني. they have to make the check payable to you. it has to be payable to your name وبيرسلوا لك cashier check في الادرس اللي you provide them. I do that sometimes لكن exceptions يعني. again لو $7 ما حخاف، لو $21 ما حخاف، لكن لو في زول عنده $200,000 في البنك وضارب لي من هايتي ولا من دبي ولا يكفي لي الحساب رسمي قروش I can't do that because I don't know who you are on the phone. لازم الشخص إذا عايز يقفل الحساب موجود في أمريكا يتكلم مع البنك وغالبا بيطالبوه بإنه يرسل ورقة، الورقة بتكون يعني فيها موثقة وكده فيها المعلومات وبعد ذاك بيرسلوا ما الحاجة فيها فلوس، ما فيها مشاكل، ما فيها أي حاجة. again دي ما حاجة it's not a practice that we do every day. لكن لو خلاص في ظروف قاهرة خلتك انت ما تجي واجين القروش خليتها في البنك صغيرة وما بتقدر تجي تاني ممكن. او اذا كانت القروش دي كثيرة وانت ما قدرت كده تقوم تعمل شنو من البلد اللي انت فيها، تعملي power of attorney، تمشي السفارة الامريكية في البلد اللي انت فيها you get the power of attorney done and notarized and it has to be clear. يعني لازم يكون كاتبه لك زول with a legal background because ناس البنك بيشيلوه it goes through our legal. فلازم يكون very clear إنه I'm giving you power of attorney to go to the bank, close my account, I'm authorizing you to do this وكده وكده وكده. طيب الهيدن فيز أو الرسوم اللي بتكون دايما مدسوسة في البنك في الحساب كيف تتجنب الحاجة دي؟ يلا الهيدن فيز دي انت لو ما فهمتها او البنك ما قال لك، نحن فيري سنسيتيف البنوك. يعني لما يجي زول يقول لي انا ما كنت قايل في monthly fees وغشيتوني، this is huge. This is a huge liability. The bank can be fined. لانه في loss كثيره في البنك، انه اسمها hidden fees، في واحده اسمها placement، في واحده يعني حتى where we put the fees in the pamphlet we give you we're responsible to make it clear. يعني لو خدتينا في حته صغيره انت ما بتشوفيها من حقك تجي راجعه وتطالبينا. يلا لما الناس يفتحوا حساب في البنك وقوم البنكر يقول لك oh this checking account is free no monthly fees no this no this ويطلع انه في كان you can come back to the bank and you can ask them to correct it and refund you. However الغلطة اللي بيعملوها الناس، الواحد ما يفتح البنك ستيتمنت بتاعته سنة، يجي يفتحها بعد سنة يقول لك والله لقيت البنك بيشيل مني $3 من السنة اللي فاتت، $33 شلتوها مني. By law we can only go back 90 days because we give you a statement every month is a checking account with a savings account and no transactions in it. برضو بنديك statement كله 3 شهور. So نحن we're only obligated to go back 3 شهور 90 days. فدايما افتح البنك ستيتمنت شوف لو في فيز monthly fees. ناس بيشوفوا $10 من امازون يقول لك I never made an Amazon account. You can always dispute it. You can always go to the bank. إذا زول اللي تكلمت معاه you're not satisfied ما شرط يكون في confrontation ولا discrepancy. You can ask for the next level up. تقول والله I was not told about this fees. It's legitimate. Maybe it's intentional. Maybe it's not. ما حاسة ويلز فارغو ده كان في huge fraud case going on against them. فمرات البنكر بيكون ما قاصد أو سيها، مرات أنت يمكن ذاتك مسمحتها، مرات ممكن يكون intentional. ما دي ناس people make mistakes. People can be good or bad. بس never let your right go. يعني أنا بعرف واحدة الليلة أنا I wanted to touch on this subject. في
في الفيسبوك كاتبه انها رسلت لزول قروش بزل سؤال وطلع الحين. الزول الغلط. صح. So أنا قبل كم أسبوع and maybe she's watching this live ساعتها واحدة سودانية برضو she did the same thing, she sent money to somebody. يلا نحن قبل ما نرسل زيل ده أنت بيكون عندك اسم الزول وعندك الفون نمبر حق الزول. لما تمشي البنك وتقول لهم والله أنا عملت I made a mistake and I want my money back. البنك is not responsible to pay you back when there is no bank error, when there is no fraud, when there is no dispute. كل الحياة دي البنك مسؤول منها except when you make an honest mistake. لكن أنا منى دي لو جاني زول قال لي I made an honest mistake في واحدة اسمها سماح نفس تليفون سماح ده معاه one different number والله بس غلطت ورسلت لها القروش. I want to dispute that transaction. I will try. And I might be able to get you your money back. لكن لما يكون it's not a bank error صعب على البنك and it's your own fault. صعب على البنك يرجعها unless it's some type of fraud. يعني لما الناس اللي بيشوفوا Amazon transaction في حسابهم كل شهر that's not your fault. That without your authorization they're charging your account. برجعوا لك طوالي البنك برجع لك أي شيء. لكن زل وكاش اب ديل please everybody be careful before you send the money. If you're not sure رسلي $1 وبعد ما يوصل send the rest of the money. بالذات نسوان الصندوق مشاكل كثيرة حصلة بسبب القروش. صناديق هنا ما تدخلوش معك؟ والله كنا الصناديق هي. السؤال الثاني كيف إذا مثلا لقيت إنه في شخص قريب لي تحت الزاوية دي 30 شخص $50 من هنا $60 من هنا $30 من هنا في السنة اللي فاتت أخذ مني كده وأنا ما جايبة خبر يعني شوي بياخد قروش من الأكاونت بتاعي. هل أول إجراء أعمله أضرب لكم وأقفل الحساب؟ No. ما تقفل الحساب unless the banker recommend إنك تقفل الحساب لأنه الترانزاكشن بتجي لحسابك عن طريق 3 طرق أو 4 في الحقيقة. Maybe it was a check, maybe it was an online transaction, maybe it was through your debit card, or maybe it through your routing number and checking account number. Different ways. لو جات عن طريق your debit card, all you have to do is close your debit card. ما بتكوني محتاجة تفتح. However, زي ما أنا قلت لك أفتح البنك ستيتمنت بتاعتك كل شهر أو كل شهرين بالكثير. البنك برجع يديك قروشك كلها for the past 90 days. They're not obligated to go beyond 90 days. يعني أنا لما يجيني زول مثلا يكون كبير في السن وما شاف الحساب له سنة maybe I make an exception وأمشي 6 شهور مثلا. لكن it will never be a year or two. It's our responsibility إنه نفتح الستيتمنت دي ونشوف حاجة not authorized. البنك is responsible to give you back your money. أنا عادة في خلال يومين لأسبوع you get your money back ما عدا لما تشتري goods. يعني لو اشتريتي ليكي مثلا بنطلون من الحياة اللي بيشتروا منها الناس الكتار اللي بعيد ألادين or something والبنطلون ما جاء ولا جاء مقطع you can dispute it but this one it will take up to 45 days to get your money back. يعني ولا اشتريتي بنطلون أبيض جاك واحد أسود وقاموا قالوا ليكي والله إحنا رسلنا لك واحد أبيض. So you did not get what you were promised. You can dispute the transaction. البنك will take care of it. لكن in this case, it will take up to 45 days. لكن if it's totally unauthorized, طوالي انت pressure the bank. قولي لهم أنا لقيت $60 ناقصة من حسابي. اتشالت والله $60 بتحديدي أنا دايرة محتاجة لها. So they will do their best to get you provisional credit. By you took a provisional credit they will investigate on their own. في رغم اني كان عارفاك عملت تشخيص السؤال ده هو بيستني انه زهقان فالبيبي سيتر قالت ما حد هسه الصباح. Oh, I'm sorry. You don't like talking about banking and stuff. واحدة اسمها كنداكا مرحبا بيكي وقالت سؤال بيقول how do we open business accounts that accept international debit cards charges and what are the requirements for the big charges?
اوكي سو سمعت how do we open business account وشنو السؤال الاول الجزء الاول من how السؤال business account that accept international debit cards charges, and what are the requirements for the big charges? اوكي لما تمشي طبعا كل بنك عنده different products زي مشيتي ميسيز ومشيتي كاسكو. My bank او البنوك اللي انا اشتغلت فيها recently اي بنك عنده definition of small business and not so small business. small business عادة is any business الريفينيو بتاعه بيكون أقل. مثلا my bank الريفينيو بتاعك بيكون أقل من $8 million. ده بيعتبر small business. We handle it in the branch ما بتحتاج لزول. لو أنت مثلا البزنس حقك ده مثلا أنا منى دي بعمل زهور ومشيت فتحت لي شركة sole proprietorship under my own social ولا I establish a EIN وسميته مونس فلاورز whatever. ببيع لي 3-4 بوكيهات في الشهر لما يجي فالنتاينز I hit it big وبيع لي 50 بوكيه ومش عارف ايه. ده small business عندك حتى employees. عادة بيدوكي حاجة اسمها مثلا لو مشيتي SunTrust Bank عنده حاجة اسمها simple checking. البزنس account ده is a service. It will never be free. يعني انت عندك business for profit كيف نديك service free؟ أما نحن نعيش كيف؟ So you always look للsimple business checking اللي هو بيكون $5 في الشهر service fee أو حاجة زي دي. البزنس الكبير البزنس اللي بيكون كبير وفيه revenue كبيرة وفيه a lot of deposit and it requires a lot of services and it requires an analysis. ده بيكون you pay thousands of dollars per month. لكن أي small corporation أي زول فتح له LLC ناس عندها مدارس في ناس فتحت business بتاع ترجمة دي كلها ما لم يكون يعني you're bringing a serious revenue you will always qualify for a small business account. بغض النظر عن إنه إذا international ولا في أمريكا. لو international الفيس بتكون كبيرة. Unless you're here, international foreign businesses, that's a different thing. الحاجة اللي أنا عارفاها it's not something I can do. Unless أنت هنا وفتحتي business هنا معانا وقلتي البزنس حقي ده is an import and export to another country لكن سجلتيه هنا. يعني البزنس مسجل في أمريكا as a corporation S or C or an LLC or partnership or sole proprietorship because you have to follow our guidelines. If you're following guideline بتاع country ثانية I don't really know. ما عندي فكرة صراحة. هي قصدها لو هي بتعمل هنا فتحته من هنا وبيشتغل international only يعني بتروح لدبي كده. I know you told this earlier. she can. لو فتحت بزنس هنا مثلا البنات اللي بيبيعوا الذهب صح؟ البيت قاعدة هنا وبتجيب الذهب من دبي بيجيها والناس بيدخلوا لها قروش من جميع الجهات. القروش بتخش في حسابها عن طريق واير زي ما قلنا عن طريق ACH عن طريق زل إذا هم في أمريكا. It's a service only provided in the United States. Cash App or bank to bank or even online banking. ولا تعملي merchant services which I recommend to anybody عنده small business في أمريكا عنده big business في أمريكا. Do merchant services. بتدوك جهاز صغير كده you swipe anybody's debit card credit card قاعدين في أمريكا قاعدين في السودان قاعدين في بريطانيا you get paid as long as it's a Visa, MasterCard, American Express. الناس هنا يعني merchant services بتعرفهم. So it's وبعدين لما تمشي البنك مثلا البنت سألت دي إذا هي مثلا عندها business زي ده لما تمشي البنك to get merchant services معاهم قولوا لهم I'm just starting دايرة لي promotion دايرة أشوف is it beneficial. ما هي service بتدفعي صح؟ أنت لو ما ميسز and you bring a lot of revenue وأي زول بيجي يشخص الكريدت حقه ما بتقدري to afford الجهاز ده. بتطلبي دايما تقول لهم ادوني promotion 6 شهور مثلا for free أو 6 شهور $10 في الشهر لأنه ما عارفة الناس اللي حيشتروا مني قدر كم أو حيستعملوا مني كريدت قدر كم.
they can do that. الليلة قال لي له باتري أظن كلمتها كثير. لمدة ساعة و14 minutes. وآخر سؤال عندي كيف نقدر أنت حتحطي في ناس قال عنده استثمارات وعنده أسئلة ليكي، ده هو شهاب. وممكن أنا يعني ممكن الناس تتصل عليك بالفيس يا منى فيسبوك ولا كيف؟ أي زول ممكن يتصل عليه. A lot of people بيتصلوا عليه في الماسنجر. Yeah, we can talk لأنه بتكون personalized. دي كده in general وكبيرة. لكن before I go الحاجة أكتر حاجة عاوزة أقولها لكم يا جماعة، أي زول يجي البلد دي أمشي البنك أفتح checking account. أي زول شغال بدوه دولار في الشهر لازم من الدولار ده يطلع دايم 10 سنت وخطه aside. You have to have savings no matter what. إذا أدوك promotion في الشغل وزادوا لك مهيتك $3 please don't go upgrade your car. وفر من نصها ونصها الثاني استعمله. يعني let's build our savings. Let's find ways to reduce our debt. Do not use your credit card عشان تشتري بلوزة أو بنطلون because الحاجة اللي بتلقاها في سيل $10 وتشتريها بميسج شارك كارد. Guess what? By the time you paid off اشتريت البلوزة دي $50. Please don't use your charge cards. If you use your credit card make it يعني حاجة مهمة. و try to reduce your debt. إذا عندكم بيوت وعاوزين تعملوا home equity line of credit for debt consolidation أو تشيلوا cash to invest it somewhere else, I can help you with that. It's the best loan you can take. لونين اتنين أنا I recommend. بيوت العربية because we have to. لكن stay away from any unsecured debt. Save, save, save. Have a budget. ممكن نعمل ثاني نتكلم في البادجيتنج بالتفصيل. Absolutely. I love budgeting. في حاجة اسمها budget app. budget app ده is free. أنا حتى أولادي مديرهم لأنهم في الجامعة ودائما البادجت حقتهم زبالة. فقلت لهم إذا ما عملتوا البادجت app ده وريتوني البادجت حقتكم ما حديكم قروش تاني. ف everybody put your budget in. بتخطي how much you bring home وبتصرفي كم وبعدين you keep it keeps record for you. حتى الشهر الجاي بتشوفي الكهرباء الفاتورة زادت ولا نقصت. الغاز ليه كان أكثر في جولاي من أغسطس. يعني الناس اللي عندها قروش دي والله ما مرتاحين. يعني بشوف ناس كتير بيقول لك يا أخي والله تعبانين ما عندنا قروش. لما تعاين الناس اللي عندنا في البنك اللي بيكون عنده التشيكن اكاونت حقه فيهم مليونز والسيفنجز فيهم مليونز والانفستمنت اكاونت فيهم مليونز والله سايقين عربية كورولا 1982. They don't waste their money. فأنا ما بقول لكم جبروا على روحكم لكن have a budget. والبادجت دي لو ما بنقدر عليها مثلا الديبت كارد is a lot of people enemy. طلعوا قروش الشوبينج والجروسريز دي ان شاء الله كاش. واحد يعملوا برطمانيه يحطوها في ترابيزه المطبخ قولوا بناكل ب $300 خدوا ال 300 دي. يعني budget and save. Stop using credit cards. Go buy your house. If you live in Fairfax County and your credit score is over 625 and you have a job, you can buy a $500,000 home in Fairfax County for $80,000. وكثير سودانيين مشترين. So do your research, ask questions, educate yourself, go to your local library and attend all these little Fairfax County seminars. And call me anytime. والله أنا مستعدة. اضربوا العمونة رسلوها في الماسنجر وخليكم ظريفين شديد لما ترسلوا ما تعملوا لها ازعاج شديد. وهي قالت مستعدة تتكلم مع الناس. القناة بتاعتي في زي ما شايفين في ناس سألوا هنا وين الفيسبوك بتاعك اسمه شنو؟ الفيسبوك أنا هاخد في البيج اللي هي اسمها ياسمين سماح محمد شوماكر. هاخد معلومات منى عشان الناس تتصل على منى لو عندها أي أسئلة إضافية ثانية وهنستضيف منى أكيد مرة ثانية. شكرا يا منى لوقتك كثير. Thank you so much. We love you. We love you حتى منى. شكرا. مع السلامة. معليش المرة الجاية حتسرح لكم وتشيك لكم. حاسة والله حالتنا صعبة. مع السلامة. Thank you. Bye.
باي حبيبتي، تسلمي، شكرًا ليكِ.